بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هنبدأ النهاردة أول حلقة من حلقات نظام إنذار الحريق. أول حاجة هنبدأ بيها تعريف نظام إنذار الحريق الفاير ألارم سيستم، وهو عبارة عن نظام بيتكون من مجموعة أجهزة للكشف عن الحريق الموجود بالمكان، وبيقوم بعمل التالي: 1. بيشغل أجهزة التنبيه الصوتية والمرئية عشان يتم الإخلاء وخروج الناس من المكان وقت الحريق. 2. بيرسل تنبيه لقسم الحريق بالمكان أو بيتصل على الدفاع المدني أو الجهة المسؤولة عن المكان. 3. بيتحكم في الكهرباء والتكييف والمصاعد وباقي الأنظمة عشان يحصر الحريق ويساعد الناس في الخروج من المكان. بعد كده هنتكلم عن مثلث الحريق أو مثلث الاشتعال، وهو أصل وجود النار، وهو عبارة عن 3 عناصر لو تواجدوا مع بعض هيحصل الحريق، وهم المادة القابلة للاشتعال أو الوقود، زائد الأكسجين، زائد الحرارة. وعشان نكافح الحريق أو نخمده لازم نشتغل على إزالة عنصر من ال3 دول، ودي مهمة نظام إطفاء الحريق. وفي حاجة مهمة لازم نعرفها، وهي الفرق بين نظام إنذار الحريق الفاير ألارم ونظام إطفاء الحريق الفاير فايتنج. زي ما احنا شفنا، نظام إنذار الحريق مهمته إخلاء المبنى من الناس وقت الحريق للحفاظ على الأرواح، وهو كنظام بيندرج تحت أنظمة الكهرباء. أما نظام الإطفاء فهو مسؤول عن عملية الإطفاء سواء بالمية أو بالغاز، وبكده هو نظام للحفاظ على الممتلكات والمبنى نفسه، وهو كنظام بيندرج تحت أنظمة الميكانيك. بعد كده أنواع نظام إنذار الحريق، وهم نوعين: النوع التقليدي أو العادي اللي هو الكونفنشنال، وهو عبارة عن مجموعة كواشف متوصلة ببعضها للكشف عن الحريق بمنطقة معينة، وإذا حدث حريق أو عطل بيدي الإنذار عن المنطقة كلها. وبالتالي الشخص اللي بيتعامل مع اللوحة أو فرد الأمن لازم يروح بنفسه في المنطقة ويدور عن مكان الحريق أو العطل. وخلينا نوضحها بالمثال ده. زي ما احنا شايفين في الرسمة اللي قدامنا دي، في لوحة ومجموعة كواشف، في كل غرفة كاشف. نفترض مثلا إن الحريق حصل في الميتنج روم، الكاشف هيدي الإشارة للوحة، هيبان على اللوحة رقم المنطقة بس، يعني مش محددة في أنهي غرفة، وبالتالي لازم فرد الأمن يدخل الغرف كلها لغاية ما يكتشف فين الحريق بالظبط. مميزات النظام العادي: أقل في التكلفة وأسهل في التركيب والتشغيل والصيانة، ومناسب جدا للتطبيقات الصغيرة زي المحلات والمستودعات الصغيرة والكبيرة برضه. أما العيوب: محدود الإمكانيات في ربطه مع الأنظمة الأخرى، ومش بيحدد مكان الحريق أو العطل فين بالظبط. النوع الثاني من أنواع نظام إنذار الحريق وهو النوع المعنون أو الأدريسابل، وهو عبارة عن مجموعة كواشف متوصلة مع بعضها، وكل كاشف بياخد رقم واسم المكان اللي موجود فيه، بحيث لما الكاشف يحس بالحريق يظهر على اللوحة مكان الحريق بالظبط. وخلينا نوضحها بالمثال ده. تقريبا نفس الرسمة اللي فاتت، بس هنا بقى لو افترضنا الحريق حصل في الميتنج روم، الكاشف هيدي الإشارة للوحة وهيظهر على شاشة اللوحة المسمى بتاع الغرفة اللي هو الميتنج روم. مميزات النظام المعنون اللي هو الادريسابل: بيحدد مكان الحريق او العطل بدقة، سرعة الاستجابة، المرونة مع الربط للأنظمة التانية، ممكن ربط اللوحة مع لوحات تانية في شبكة، والتحكم في اللوحات كلها من خلال لوحة واحدة، او يكون نوع الربط بين اللوحات بير تو بير، وده معناه ان من اي لوحة اقدر اتعامل مع باقي اللوحات. عيوب النظام المعنون: بيحتاج صيانة دورية، في بعض الاوقات بيكون التعديل في النظام سواء بإضافة أجهزة أو حذف أجهزة مكلف، وده إذا كان برمجة اللوحة بتحتاج سكيورتي كي زي دونجل عشان نقدر نشتغل على البرنامج اللي بنبرمج بيه اللوحة. قبل ما ننتقل للنقطة اللي بعدها، لو لاحظنا اللوحة الكونفنشنال كانت بالمنظر ده، يعني بدون شاشة، ولكن لكل منطقة زون ليد، واحدة حمراء تنور لو في حريق في المنطقة، وواحدة صفراء بتنور لو في عطل في المنطقة. وطبعا عدد الليدز دي بيختلف على حسب سعة اللوحة، وممكن تبقى 1 زون إلى 48 زون على حسب الماركة. وفي بعض الماركات اللوحات فيها الكونفنشنال بيبقى ليها شاشة، ولكن برضه هيكتب عليها بس اسم المنطقة او رقمها، ومش هيحدد فين بالظبط مكان الحريق. اما اللوحة الادريسابل كانت بالمنظر ده، فيها شاشة بيتكتب عليها اسم ورقم الكاشف او الجهاز اللي جايب حريق او عطل، وهنا سعة اللوحة بتبقى باللوب، يعني مثلا من 1 لوب الى 10 لوب او اكثر على حسب الماركة. وبعد ما وضحنا الفرق بين النظامين انذار الحريق الادريسابل والكونفنشنال، يظهر هنا سؤال: فين بنستخدم النظام الكونفنشنال طالما الادريسابل افضل؟ اول حاجة في التطبيقات الصغيرة زي المحلات، تاني حاجة في المستودعات حتى لو كانت كبيرة، لان المكان بيبقى مفتوح، ولو استخدمنا الكونفنشنال هيوفر معانا كتير جدا، لان الشخص وهو واقف في اي مكان بيبقى كاشف المستودع قدامه، ومفيش داعي ان احنا نحط ادرس لكل جهاز. تاني سؤال معانا: احنا قاعدين نقول اللوحة تكشف الحريق
او العطل. طب الحريق وعرفناه، انما ايه هو العطل؟ العطل هو خلل في النظام وفي اجهزه ما عادتش شغاله، وان شاء الله هنشرح الاعطال ومسمياتها في معظم الماركات المشهوره في حلقه جايه. اكواد نظام انذار الحريق. الاكواد هي عباره عن تعليمات وتوصيات بنتبعها بدايه من التصميم ثم التركيب والتشغيل وتسليم النظام وكمان الصيانه. واحنا عندنا كودين وهما الكود الامريكي ال NFPA 72، والاجهزه اللي بنركبها في المشروع اللي بيطبق كود ال NFPA 72 المفروض بتكون واخده اعتمادات زي ال UL وال FM. اما الكود الثاني وهو الكود الاوروبي ال EN 54 او الكود البريطاني ال BS 5839، والاجهزه اللي بنركبها هنا بتكون واخده اعتمادات زي ال LPCB، وان شاء الله هنوضح بعض الفروقات ما بينهم في الحلقات الجايه. وخلينا نلخص الحلقة الأولى على السريع. أول حاجة اتكلمنا عنها تعريف نظام إنذار الحريق والغرض منه. تاني حاجة الفرق بين نظام إنذار الحريق الفاير ألارم سيستم ونظام إطفاء الحريق الفاير فايتنج سيستم. تالت حاجة أنواع نظام إنذار الحريق وهم: 1 النظام التقليدي أو العادي الكونفنشنال، 2 النظام المعنون الأدريسابل. رابع حاجة أكواد نظام إنذار الحريق وهم: 1 الكود الأمريكي ال NFPA 72، 2 الكود الأوروبي ال EN-54. وفي نهاية الحلقة أتمنى أكون فدتكم، فقط أسألكم الدعاء.